السلام عليكم طلبة، نتمنى كلشي يكون مزيان ان شاء الله والاحوال ديالكم تكون كلها بخير. المهم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا في الريزومي ديالنا ديال لامبريولوجي، وغادي ننتقلوا للشابيتر الخامس اللي هو لا فيكونداسيون. الوغ يعني شنو غادي نقدروا نقولوا على لا فيكونداسيون وشنو كيفاش نقدروا نعرفوها يعني. Alors, la fécondation correspond à la fusion des gamètes mâles, qui sont les spermatozoïdes, et des gamètes femelles, ça veut dire les ovules, pour donner une cellule unique, l'œuf ou zygote, qui sera à l'origine de l'embryon. يعني أن هاد الفيكونداسيون هادي كتجلى لينا في أنه يكون عندنا مشيجين من نوعين مختلفين أو من جنسين مختلفين ذكري وأنثوي. هاد المشيجين هادو مثلا الحيوانات المنوية والبويضات يندمجوا ما بيناتهم، يلتحموا مع بعضياتهم ويندمجوا باش يعطيونا واحد خلية واحدة اللي كنسميوها بالبيضة الملقحة او البويضة الملقحة اللي هي لوف او لا زيغوت. هاد الاخيرة هاد البويضة الملقحة كتكون هي الاصل ديال واحد الجنين جديد، يعني لوريجين دان امبريون اللي غادي يكون بصف بالدور ديالو هو غادي يعطينا فاش يكمل النمو ديالو والتطور ديالو غادي يعطينا واحد لانديفيدو، واحد الكائن جديد. On peut le trouver chez les plantes, les animaux et les animaux aussi, et non pas seulement pour l'être humain. يعني ان هاد لا فيكونداسيون هادي راه ما كتوقعش غير عند الانسان بوحديتو، ما كنلقاوهاش عند الانسان، كنقدروا نلقاوها حتى عند بعض الانواع ديال الحيوانات وكذلك الاخر النباتات عفوا لي بلانت. بحال لي زانيمو ناخذ مثال ديال البقر او الغنم، يعني انه كيحتاجوا الالتحام ماشي يعني كيحتاجوا لتواجد الجنسين معا. بذلك لا فيكونداسيون ما كتقتصرش فقط على l'homme ou l'être humain. L'ovule et les spermatozoïdes sont sauvés de la dégénérescence. يعني انه فاش كيوقع لنا لا فيكونداسيون، فاش كتوقع لنا لا فيكونداسيون بين الحيوانات المنويه والبويضات، فهاد الاخيرين هادو راهم كيتحفظوا، يعني كتكون بحال واحد الوقايه ليهم باش من الاندثار، يعني ما كيموتوش. On a deux types de la fécondation. On a une fécondation externe et interne. On va commencer avec la fécondation externe. Dans ce cas-là, on trouve que la plupart d'invertébrés et vertébrés aquatiques ont une fécondation externe. يعني أن هاد الإخصاب الخارجي هاد الفيكونداسيون externe كتوقع لنا عند معظم الفقاريات ولا فقاريات المائية، يعني كتوقع عند الكائنات اللي كيحطوا يعني الامشاج ديالهم وكيستعملوا الماء كوسط من اجل التوالد. معظم الفقاريات ولا فقاريات المائية عندهم إخصاب خارجي. Elles expulsent leurs gamètes dans l'eau et c'est là que se déroulant la fécondation et le développement embryonnaire. يعني أن هاد les invertébrés و les vertébrés aquatiques كيحطوا الامشاج ديالهم وكيفجروا الامشاج ديالهم داخل الماء، وهذا الماء هذا هو اللي كيكون المكان فين كيوقع الاخصاب والتطور الجنيني. باغ كونطخ يعني لا فيكونداسيون باش نكون واضحين ان الفيكونداسيون اكسترن راه لي فاكتور ديالها ولي كونديسيون ديالها مختلفين بتاتا على لي كونديسيون ديال لا فيكونداسيون انترن، وغادي نشوفو من بعد. وغادي نلاحظوا خاصة ان لا فيكونداسيون اكسترن كتوقع خارج الجسم الابوي على عكس لا فيكونداسيون interne، وغادي نوصلوا لهذا الشيء. Et on a plusieurs facteurs pouvant multiplier les chances de la fécondation. عندنا بزاف ديال العوامل اللي كيعطيونا وكيمكنونا، يعني كيعطيو واحد الاحتماليه ديال وقوع هذا النوع من الاخصاب هذا. La densité de population
très élevé chez certaines espèces، يعني الكثافة السكانية الكبيرة عند بعض الأنواع. le groupement concerté des individus a une saison définie، يعني التجمع المنسق للأفراد في موسم واحد، يعني كيكونوا بعض الأفراد متشابهين وعندهم عندهم موسم محدد على مدار السنة، كتكون عندهم واحد الوقيته وواحد الفترة معينة اللي كيديروا فيها لا fécondation. La synchronisation, parfois extraordinaire, précise des activités génitales des deux sexes، يعني أنه بعض الأحيان كيكون واحد التزامن بين الأنشطة التناسلية، سواء بالنسبة للجنس الذكري أو للجنس الأنثوي، كيكون عندهم تزامن، يعني تزامن في الأنشطة التناسلية ديالهم كيوقعوا في نفس الوقت. La fécondation externe est possible car le milieu aqueuse protège le zygote ainsi que l'embryon des dangers de la dessiccation، يعني أن الإخصاب الخارجي ممكن يوقع، وهاد الإمكانية ديالو هادي اللي كتمكن، يعني هاد الإمكانية ديال أنه يوقع راجعة للوسط المائي، يعني كتكون بفضل الوسط المائي اللي كيحمي لنا البويضة الملقحة أو الجنين من الجفاف. يعني فاش كتطرح الفقاريات ولا فقاريات كمثال اللي خدينا، فاش كيطرحوا دوك الامشاج ديالهم في الماء وكيوقع بيناتهم لا فيكونداسيون، ديك البويضه الملقحه كتبقى تما في الماء، داك الماء مثلا بحال وكانه كيلعب دور المشيمه عند في المشيمه ديال الرحم، يعني ما كيتعرضش للعوامل الخارجيه وما كيجفش، يعني كيبقى في وسط مائي. L'embryon est souvent une larve nageuse capable de rechercher elle-même sa nourriture، يعني أن الجنين كيكون عنده واحد دي ناجور، يعني واحد الأعضاء اللي كيعاونوها على السباحة، وهذا الشيء اللي كيعطيه القدرة على أنه يقلب على الطعام ديالو براسو. Il y a des mécanismes permettant aux spermatozoïdes de retrouver les œufs et empêchant la fécondation interspécifique à l'aide des substances chimiques libérées par la gelée entourant l'œuf de ces animaux et qui agissent à distance par chimiotaxie, en augmentant la motilité des spermatozoïdes et les attirant vers l'œuf. Ça veut dire que عندنا بعض الآليات on a des mécanismes اللي كيمكنوا الحيوان المنوي، كيعطيوه لا كاباسيتي باش يلقى البويضات وينجذب ليهم، الا ان هاد الآليات هادي كتمنع الاخصاب بين هاد الانواع باستخدام بعض المواد الكيميائيه اللي كيطلقها الهلام المحيط بالبويضه. البويضه كتكون محاطه بواحد الغشاء كيسميوه الهلام، وكيطلق لنا بعض المواد الكيميائيه اللي كتؤدي لمنع حدوث الاخصاب. وهاد الحيوانات المنويه هذه كتعمل عن بعد، كتخدم عن بعد بواسطه واحد الانجذاب كيميائي لا شيميوتاكسي اللي كيزيد من الحركه ديالها ويجذبها نحو البويضات. يعني لا شيميوتاكسي كترفع لنا وكتزيد لنا من قدرة الحيوانات المنوية على الحركة، وهذا الشيء اللي كيمكنها من انها تنجذب البويضات رغم ديك المواد الكيميائية، رغم وجود داك الهلام وديك المواد الكيميائية اللي كيفرزها باش ما يوقعش لنا الاخصاب. سالينا مع لا فيكونداسيون اكسترن وغادي ننتقلوا لا فيكونداسيون انترن. نشوف شحال باقي. كننتقلوا لا فيكونداسيون انترن الإخصاب الداخلي يعني. Dans ce cas-là, on trouve que la nécessité d'une fécondation interne est imposée pour échapper à la dessiccation. يعني أن الحاجة للإخصاب الداخلي كتجلى في الهروب من الجفاف. وقوع حدوث الإخصاب الداخلي يعني تفادي الجفاف ديال
ديال لي زيغوت و لي spermatozoïdes ainsi que l'ovule. Avec la fécondation interne, il y a la probabilité que les spermatozoïdes rencontrant l'ovule est encore plus élevée. يعني par contre la fécondation externe يعني أنا قلت لكم أنه كاين بزاف ديال الاختلافات ما بين الاكسترن والانترن. الانترن يعني كيكون واحد الامكانيه واحد الاحتماليه عاليه بزاف وكبيره باش ان الامشاج لي سبرماتوزويد او لي زوفيل يتلاقاو مع بعضياتهم ويندمجوا على حيتاش كيكونوا في وسط داخلي في واحد الوسط اللي مجمع صغير ماشي بحال الاكسترن اللي كيكون فيها الامشاج في الماء وكتكون احتماليه قليله انهم يتلاقاو. Les spermatozoïdes sont déposés dans les voies génitales femelles et rejoignent les ovules. يعني هنايا كما قلت لكم ان الاكسترن كيكونوا في الماء ولكن الانترن لا فيكونداسيون انترن راه كتوقع داخل الاعضاء التناسليه الانثويه الجهاز التناسلي الانثوي تما كتسرب الحيوانات المنويه داخل هذا الجهاز وبالتالي كتلتقي بالبويضه. On trouve des exemples de certains individus et organismes comme les reptiles et les oiseaux. Chez les reptiles et les oiseaux, le zygote est ensuite pendu à l'extérieur sous la protection d'une coque plus ou moins résistante. Par contre, chez les mammifères supérieurs, tout le développement embryonnaire s'effectue à l'intérieur de l'organisme maternel. يعني أنه عند بعض الزواحف لي روبتيل والطيور اللي هما لي زوازو كيكون يعني البويضة الملقحة كتوضع في الخارج. يعني البويضة الملقحة كتوضع في الخارج على تحت كيكون عندها واحد الغلاف مقاوم هو اللي كيدير لها الحماية كيحميها كيكون يعني ريزيستونس مقاوم. وعلى عكس يعني باغ كونطخ الثدييات التطور الجنيني كامل كيوقع داخل الكائن الابوي. يعني انه لي زوازو و لي ريبتيل كيحطوا البيضه الملقحه ديالهم كتحط خارج الجسم الابوي وتما كتكمل النمو ديالها. ولكن عند الثدييات لا، البويضه الملقحه كتبقى داخل الجسم الابوي او داخل الجهاز التناسلي الانثوي. تما كيوقع التطور الجنيني كامل من ابتداء من الاخصاب حتى لا نيسونس. On trouve que chez les mammifères placentaires, le futur se développe dans l'utérus et il est nourri grâce au placenta. On prend de la production humaine comme exemple. يعني أنه عند الثدييات المشيمية الجنين كيكمل النمو ديالو داخل الرحم وكيستعمل المشيمة كغذاء اللي كيتغذى على المشيمة. مثلا عند الإنسان عند لا فام أن الجنين ديالها كيبقى في الرحم ديالها وكيكون واحد الحبل السري او الحبل المشيمي هو اللي يتلقى الغذاء ديالو بالواسطه ديالو كيتلقى الغذاء ديالو داك الجنين. Et chez certains animaux aquatiques, elles utilisent la fécondation interne comme certaines espèces de requins ou de raies. يعني أنه بعض الحيوانات المائية كيكون عندهم الإخصاب الداخلي بحال الأسماك سمك القرش أولا الشفني لي غاي. Alors on va يعني غادي ننتقلوا إن شاء الله le déroulement de la fécondation يعني مراحل la fécondation. Pendant la fécondation interne, les spermatozoïdes doivent atteindre l'ovocyte au niveau des trompes utérins. يعني أنه خلال الإخصاب الداخلي في الإخصاب الداخلي هنا كنهضروا غير على الإخصاب الداخلي فاش كيكونوا في هاد ليطا هادي راه الحيوانات المنويه كيخصها توصل للبويضه زوج عند بطء الرحم. البويضه زوج اللي كتكون في عنق الرحم. الحيوانات المنويه خاصها توصل البويضه زوج اللي كتكون في عنق الرحم هنايا في لا فيكونداسيون انتر. sont propulés par leur flagelle et sont attirés par une substance sécrétée par les col de l'utérus.
لا غلير يعني ان الحيوانات المنويه كنعرفوا انها كدير لا موفمون ديالها بواسطه لي فلاجل، يعني كتستعمل لي فلاجل باش دير الموفمون ديالها. وفاش يعني هنا فاش تكون متجهه نحو البويضه، نحو اللوفيل، كيتم الدفع ديالها بواسطه دوك لي فلاجل اولا الصوت. يعني بالعربيه الفلاجل هي الصوت. كيتم الدفع ديالها مما كيزيد من القوه ديال الحركه ديالها. كتكون واحد الماده مضمونه كتدير الايقاظ ديال دوك الحيوانات المنويه. يتم ايقاظها بواسطه ماده مضمونه من خلال تحريك الرحم او المخاط. يعني فاش الحيوانات المنويه كتخترق الرحم كيكونوا مواد، كتكون تما واحد الماده اللي كدير الايقاظ ديال الحيوانات المنويه. Cette substance favorise le passage des spermatozoïdes dans l'utérus. يعني هاد المادة هادي اللي كيتلقاوها الحيوانات المنوية وكدير لهم الإيقاظ كتسهل عليهم. عند يعني في الكول بداية الرحم قبل ما يدخلوا للرحم كتكون ديك المادة كيجتازوها. هذيك المادة هذيك راه كتعزز وكتسهل المرور ديال الحيوانات المنوية داخل الرحم باش يوصلوا لي زوفوسيت. موفمون دي سبرماتوزويد سو في بار لي فلاجل. حنا كاع كنعرفوها وكاع كنعرفوا ان لي فلاجل هما اللي كيعطيو لي سبرماتوزويد لا كاباسيتي بور فير لور موفمون، يعني كيعطيوهم القدره باش يديروا الحركه ديالهم. et la fécondation interne se déroule selon des processus. Ces processus sont premièrement la capacitation des spermatozoïdes. Ça veut dire que les spermatozoïdes correspondent à une cette capacitation correspond à un ensemble de modifications membranaires et intracellulaires du spermatozoïde dans les voies génitales femelles qui provoquent sa maturation pour pouvoir se fixer à la zone pellucide et opérer sa réaction acrosomique pour féconder l'ovocyte. يعني أن هاد لا كاباسيتاسيون، هاد الطاقات ديال السبرماتوزويد كيتوافقوا مع العديد من التعديلات الغشائية، مع مجموعة من التعديلات الغشائية داخل الحيوان المنوي في الجهاز التناسلي الأنثوي. يعني أن هاد التعديلات الغشائية هذه اللي كتوقع للحيوانات المنوية كيتوقع لهم داخل الجهاز التناسلي الأنثوي، توافق مع مجموعة من التعديلات الغشائية داخل الخلايا الحيوان المنوي في الجهاز التناسلي الأنثوي. يعني أنها تعديلات كتوقع على مستوى خلايا الحيوانات المنوية فاش كتكون دخلات الجهاز التناسلي الأنثوي. وهذا الشيء اللي كيتسبب لينا في النضج ديالها، كي بروفوك سا ماتوراسيون، النضج ديالها pour pouvoir se fixer à la zone pellucide، يعني باش تكمل النضج ديالها وتكون قادرة أنها تلتصق بالمنطقة الشفافة وتعطي واحد ردة فعل أكروزومي في تخصيب البويضة. يعني أنه هاد لا كاباسيتاسيون دي سبرماتوزويد هي عبارة عن مجموعة من التغيرات، مجموعة من التعديلات الغشائية اللي كتوقع للخلايا الحيوانات المنوية فاش كيدخلوا الجهاز التناسلي الأنثوي. وهاد التعديلات هذه كتسمح للحيوانات المنوية بأنها تكمل النضج ديالها وتكتسب القدرة على أنها تلتصق بالمنطقة الشفافة وتكون عندها واحد ردة فعل كبيرة في تخصيب البويضات. Ces modifications permettant au spermatozoïde d'activer sa motricité, de pénétrer dans les cellules de cumulus, de se fixer sur la zone pellucide de l'ovocyte, ce qui provoque la réaction acrosomique. يعني أن هاد التعديلات اللي كتوقع للحيوانات المنوية كتمكنها من أنها تنشط أنها دير تنشيط ديال لا موتريسيتي ديالها، تدخل للخلايا الكيميائية، لخلايا كيمولوس، تدخل لي سيلول دو كيمولوس، تعلق على يعني تلتصق المنطقة الشفافة، منطقة لا زون بوليسيد ديال البويضة،
ودير لي رياكسيون اكروزوميك، التفاعلات الاكروزوميه. تاني processus, on a la reconnaissance et la fixation primaire des spermatozoïdes à la zone pellucide. يعني تعرف التعلق الأساسي للحيوان المنوي في المنطقة الشفافية، يعني فاش كيتم الالتصاق ديال الحيوانات المنوية بالمنطقة الشفافة. On a que la zone pellucide est composée de nombreuses couches et son épaisseur varie avec l'espèce. يعني أن المنطقة الشفافة هي عبارة عن مجموعة من الطبقات اللي كيختلف السمك ديالها باختلاف الأنواع. Elle est formée de glycoprotéines fortement glycolysées les zonaprotéines، يعني أنها كتكون من بروتينات سكرية شديدة التحلل. هاد لا زون بوليسيد أو لا فيكساسيون بريمير كيكون فيها مجموعة من البروتينات السكرية، وهي كتكون يعني شديدة التحلل، اللي هي عبارة عن دي زونابروتيين. La fixation primaire provoque la réaction acrosomique، يعني الارتباط الأولي كيتسبب لنا في التفاعل الأكروزومي. وهنايا كنقلب على واحد لا غومارك اللي هي ان بو مهمة انا لقيتها. Alors, la liaison de spermatozoïdes à la zone pellucide est spécifique de l'espèce. C'est une étape déterminée dans la cascade de la fécondation. En revanche, à la liaison de l'ovule qui a lieu ensuite n'est pas spécifique de l'espèce. يعني أنه هاد لي زونابروتيين هادو هم الوحيدين اللي كيسمحوا بالالتصاق ديال لي سبرماتوزويد بلا زون بوليسيد و ابري باللوفوسيت بلا سيتوبلازم ديال اللوفوسيت. كخلاصة أنا اختصرت ديك الغمارك هاديك، يعني أنه لي زونا بروتيين هما الوحيدين لأن ان سول زونا بروتيين اللي هما 1 2 3 يعني سورتو لي زونا بروتيين 3 هما اللي كيكونوا في ليسبيس، هما اللي كيكونوا رئيسيين في ليسبيس سبيسيفيك، وكتكون واحد ليطا اللي هي محددة في الفيكونداسيون. الفيكساسيون ديال لي سبرماتوزويد افيك لي زونا بروتيين هي واحد ليطا ديتيرميني في الفيكونداسيون وكتسمح بلا ليزون على لوفيل، يعني ديال spermatozoïdes avec l'ovule. Un deuxième, le troisième processus, c'est que les réactions acrosomiques, cette phase permet le passage de la zone pellucide. يعني هاد المرحلة هادي كتسمح بمرور المنطقة الشفافة. Cette réaction acrosomique n'est autre que l'exocyte de tout le contenu de l'acrosome qui lisse la zone pellucide pour permettre la pénétration du spermatozoïde et son contact avec l'ovocyte. يعني أن التفاعل الأكروزومي هو عبارة عن إفراز ديال جميع محتويات الأكروزوم. يعني الأكروزوم كينفجر بهذا المعنى، بعبارة أبسط انفجار الأكروزوم وخروج جل المحتوى ديالو اللي كيؤدي لتحلل المنطقة الشفافة، وبالتالي السماح للحيوانات المنوية أنها السماح باختراق الحيوانات المنوية تنامسها مع البويضة. يعني فاش كتحلل لنا هاد المنطقة الشفافة بواسطة المحتوى الأكروزومي كيسمح للحيوانات المنوية أنها تخترقها، وبالتالي تندمج مع البويضة تلامس مع البويضة. L'acrosome avec ses deux membranes peut considérer comme une énorme granule sécrétoire dérivée de l'appareil de Golgi. يعني أن الأكروزوم كنعتبر الأكروزوم عبارة عن غشاء بمثابة الأكروزوم بالغشاءين ديالو بزوج هو عبارة عن حبيبة إفرازية ضخمة. الأكروزوم كامل بالغشاءين ديالو عبارة عن حبيبة إفرازية ضخمة مشتقة من جهاز جولجي، يعني كتكون عبارة يعني كيفاش غنقولوها من
الاصل ديالها كيكون هو جهاز جولجي. غادي ندوزو ليكزوسيتوز ديال الكونتوني اكروزوميك، يعني افراز المحتوى الاكروزومي. هنايا كيكون عندنا كو لا ممبران سيلولار et acrosomique externe qui on les trouve juste au-dessus de la membrane cytoplasmique entoure sauf des récepteurs de la zone protéine 3 fusionnent. يعني ان الارشيه الخلويه والاكروزوميه كتندمج ببعضياتها، وهاد الارشيه عادو كيكونوا تحت من au-dessus ديال الممبران cytoplasmique، يعني تحت من الممبران cytoplasmique، وهما عباره عن دي ريسبتور على زون بروتين 3. من بعد ما كيندمجوا هاد لا فيزيون هادي اللي كتوقع لهاد لي دو ممبران هادو provoque la formation de vésicules espacées par les pores qui laissent s'épancher les enzymes acrosomiques au contact de la zone pellucide. يعني ان هاد الاندماج هذا كيسمح من تكوين حويصلات متباعدة، كينتج لنا عليه بعض الحويصلات متباعدة مع بعضها بواسطة مسام. هاد المسام هادو كيسمحوا الانزيمات الاكروزومية كيسمحوا ليها باش تهرب بالهروب عن ملامستها لمنطقة الشفرات، يعني ما كتخليهاش دير التلامس مع المنطقة الشفرات او المنطقة الشفافة لا زون بلوسيد. Les enzymes libérées par la réaction acrosomique sont nombreux et loin d'être toutes connues, et on trouve principalement يعني كيكونوا عندنا الانزيمات اللي كتحرر بواسطة التفاعل الاكروزومي عديدة وبعيدة عن كونها معروفة، يعني مالغري معروفة، يعني واخا هي معروفة ولكن عندنا بزاف، يعني صعيب ان الانسان يفرق بيناتها. وكان نتلاقاو بشكل رئيسي لورونيداز لا يالورونيداز مهم يالورونيداز qui détruit l'acide hyaluronique compris entre les mailles de la zone pellucide. يعني هاد الهيالورونيداز كيدمر لنا حمض الهيالورونيك بين الشبكات المنطقة الشفافة، يعني كيدمر لنا l'acide hyaluronique. On a aussi l'acrosine et la bêta-N acétylglucosaminidase. هاد الانزيم هذا كيؤدي لان البروتين كيميز لنا بين البروتينات. غادي ندوزو لا فيكساسيون سيكوندير دو سبرماتوزويد. La fixation secondaire de spermatozoïdes se fait après la réaction acrosomique. Les spermatozoïdes ne possèdent à l'avant que la membrane acrosomique interne. يعني أنه من بعد ما كيتم لنا التفاعل الأكروزومي عند اللي كيوقع لنا عند الحيوانات المنوية فقط، الغشاء الداخلي في المقدمة يكون لدى الحيوانات المنوية الغشاء الداخلي في المقدمة، يعني كيكون واحد المبغان اكروزوميك انترن كيرجع عندهم داك الغشاء. من بعد elle a perdu ses ancrages et se fixe secondairement à la zone protéine zouch pour terminer la pénétration, pour pouvoir pénétrer dans le canal d'entrée qu'il vient de créer dans la zone pellucide. يعني أنه كيفقد المراسي ديالو، كيلتصق بواحد الشكل ثانوي، كيلتصق بالبروتين النطاقي الثاني زون بروتين الثاني باش يكمل الاختراق ديالو ويتمكن من اختراق قناة الدخول التي انشأها لتو في المنطقة الشفافة. يعني كيدير لينا كينشأ واحد منطقة دخول في المنطقة الشفافة، ومن بعد ما كيفقد داك المراسي كيفقد داك لونكاراج ديالو كيلتصق بالبروتين النطاقي زوج او لا زون بروتين زوج كيسهل عليه
الاختراق ديال ديك القناة اللي انشأها براسو. Après la rupture de la liaison membrane interne d'acrosome ZP12, le zone à protéines Après la rupture de la liaison membrane interne d'acrosome ZP12, يعني zone à protéines زوج, le spermatozoïde traverse la zone à pellicide selon un chenal oblique à bordure nette. يعني أنه من بعد ما كيتم كسر رابط الغشاء الداخلي الأكروزومي، داك الغشاء اللي كيكون تكون كيتم الكسر ديالو، الحيوانات المنوية كيعبروا المنطقة الشفافة بشكل واحد المنطقة مائلة على شكل خطوط نظيفة، يعني كيكون عبارة عن خطوط. ديك المنطقة الشفافة بالنسبة لي كتكون واحد كيعبرها عن طريق واحد القناة مائلة. Ce passage est conditionné par يعني أن هذا المقطع المائل كيكون مشروط principalement par la mouvement hyperactivé violente du flagelle، يعني السبرماتوزويد كيرجعوا تري موبيليزي، كيرجعوا كثيري الحركة، وهذا ناتج عن بعض الحركات العنيفة مفرطة النشاط، يعني الفلاجل أو الصوت كيرجع نشيط أكثر من القياس وكيدير حركات عنيفة اللي كتأدي لأن السبرماتوزويد يرجعوا كثيري الحركات تري موبيليزي. par la désorganisation de la zone pellicide par les enzymes acrosomiques libérées، يعني هذا الباساج هذا كيتم عن طريق عدم تنظيف المنطقة الشفافة بواسطة الأنزيمات الأكروزومية المنبعثة، يعني كتبقى غير منظمة، مكتكونش واحد لورغانيزاسيون لهاد المنطقة الشفافة هادي، والأنزيمات الأكروزومية كينبعثوا بشكل عشوائي. La reconnaissance et fusion du spermatozoïde et l'ovule، يعني التعرف والاندماج ديال الحيوانات المنوية والبويضة. La fusion de deux gamètes permet la formation d'un zygote à l'origine d'un nouvel individu، يعني أن المشيجين اندماج مشيجين كينتج لنا عليه تكوين بيضة ملقحة اللي كتكون الأصل ديال كائن جديد، كتعطينا واحد الفرد جديد عن طريق هاد البويضة الملقحة، يعني بويضة ملقحة جنين après فرد جديد. La reconnaissance et fusion de la membrane plasmique، يعني تعرف واندماج الغشاء البلازمي. La membrane plasmique post-acrosomique du spermatozoïde est intégrée à la membrane plasmique de l'ovule، يعني غشاء البلازما الحيوانات المنوية كيندمج في غشاء البلازما ديال البويضات، كيخترقوا ويندمج معه. Membrane acrosomique interne et incorporée tel que dans les cytoplasmes ovulaires et sera digéré، يعني أن هاد كيتم دمج الغشاء الأكروزومي الداخلي على هذا النحو في السيتوبلازم البويضي. يعني دابا الغشاء الأكروزومي ديال الداخلي ديال الحيوانات المنوية كيتم الدمج ديالو في الغشاء السيتوبلازمي ديال البويضة، وبالتالي كتوقع كيديسباري كيتلاشى، يعني كيتهضم. À ce stade, on a deux phénomènes pour éviter la polyploïdie. Pour éviter à l'ovocyte de contenir un multiple du nombre normal de chromosomes de Z، يعني أن هاد المرحلة كيوقعوا عندنا جوج ديال الظواهر باش نتجنبوا تعدد الصبغيات، يعني ديك دو زين ما تزيدش تملتيبليا. لوفوسيت دوا اشك على بوليسبيرم، يعني البويضة خاصها تفشل في تعدد النطاف، ما ديرش تعدد النطاف. لوفوسيت دوا فيني sa deuxième méiotique pour éliminer son deuxième globule polaire، يعني البويضة خاصها تكمل الانتصاف الثاني ديالها، ما يبقاش عندها الميوز الثاني ديالها باش تقضي على الجسم القطبي ديالها، يعني داك الجلوبول بولار ما يبقاش.
La fusion des spermatozoïdes avec l'ovocyte zouch provoque une libération massive de CA2+ intracellulaire d'origine ovocytaire. يعني الحيوانات المنوية كيندمجوا مع البويضة الزوج. هاد الاندماج هذا كيؤدي لتحرير الكالسيوم CA2+ داخل الخلايا ديال البويضة الزوج، خلايا من أصل البويضة. يعني أن الحيوان المنوي زائد بويضة زوج كيعطينا تحرير ديال CA2+ بشكل كبير، اللي هاد داخل بعض الخلايا اللي كيكونوا من أصل بويضة. On a la réaction corticale échec de la polyspermie، يعني أن ردة الفعل القشري أو الفشل ديال البوليسبرمي. L'élévation de CA2+ provoque la réaction corticale. Fusion des granules corticaux avec le membrane cytoplasmique de l'ovocyte. يعني أن CA2+، الارتفاع ديال CA2+ كيؤدي لنا وكينتج لنا عليه رد فعل قشري. هذا رد الفعل القشري كيكون عبارة عن انصهار ديال الحبيبات القشرية مع الغشاء السيتوبلازمي للبويضات. يؤدي ارتفاع CA2+ إلى رد فعل قشري عند البويضات، أي انصهار الحبيبات القشرية مع غشاء السيتوبلازم للبويضات. Ces granules, يعني ça veut dire les granules corticaux, sont de petites vésicules situées en face interne de la membrane plasmique de l'ovocyte qui libéreront leurs enzymes, des mucopolysaccharides, des mucopolysaccharides et des glycoprotéines par exocytose dans l'espèce Perivitella et fusionnant avec la membrane plasmique de l'ovocyte. يعني هاد الحبيبات القشرية